السلام عليكم تلميذات وتلاميذ سنة ثانية بكالوريا. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. دونك اللي من خلاله غنحاولوا نشرحوا الدرس الثاني من جزء الموجات، دونك اللي هو لي زوند ميكانيك بروغريسيف اي بيريوديك، ولا الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية. داكوغ. دونك الاضافة اللي غتكون عندنا في هذا الدرس ان شاء الله هي هاد بيريوديك. داكوغ. دونك ديجا كنا شفنا في الدرس الاول les ondes mécaniques progressives. وعطيناهم comme définition. Donc là, les ondes mécaniques progressives, c'est la propagation d'une perturbation dans un milieu matériel avec transport d'énergie sans transport de la matière. D'accord. Donc كما قلنا donc في هذا الدرس غتزادنا هاد بيريوديك. دونك شنو معناتها بيريوديك؟ ça veut dire كما قلنا دونك بالعربية كتسمى متوالية. داكور. دونك لي فينومين بيريوديك في الفيزيك دونك شنو هما ديك الظواهر اللي كيتعاودوا مع الزمن. دونك ce sont des phénomènes qui se répètent avec le temps. داكور. يعني شي حاجة كتعاود مع مرور الزمن. دونك انا في هاد لي زون ميكانيك بروغريسيف دونك شنو هي الحاجه اللي كتعاودي؟ سي لا بيرتورباسيون. داكوغ. يعني ملي كنهضر على لا بروباغاسيون في واحد مثلا في واحد لاكورد. داكوغ. دونك ملي كتوصل لي لا بيرتورباسيون باغ اكزومبل هاد البوان هادي، دونك في لوكا ديال اون نود ميكانيك بروغريسيف دونك غتوصل لون غترجع لبلاصتها. مي في لوكا ديال اون نود ميكانيك بروغريسيف بيريوديك غتبقى دير ديك الموفمون، يعني غتبقى تطلع الفوق وتهبط لتحت، وهاد الموفمون هادي غتبقى تتعاود. داكوغ. دونك كتولي موفمون كي بيريوديك. داكوغ. Donc voilà la définition d'une onde mécanique progressive. Donc définition. Donc définition. Donc je viens de la définition. Une onde mécanique progressive périodique est le phénomène qui accompagne la propagation dans un milieu matériel d'un signal ou bien d'une perturbation se répète identique à lui-même à un intervalle de temps identique appelé période. D'accord. يعني شنو فهمنا من هاد لا ديفينيسيون؟ قالك هذيك لا بروباغاسيون ديك اللي هضرنا عليها في الدرس الاول se répète identique à lui-même، يعني كتعاود à un intervalle de temps identique، يعني كتعاود في واحد المدة زمنية متساوية. داكوغ. دونك هاد المدة الزمنية اللي كنسميها لا بيريود تي. دونك لا بيريود تي دونك ديجا كتعرفوا شنو هو البيريود ولا الدور. داكوغ. دونك اي موفمون بيريوديك راه عندها واحد البيريود. داكوغ. اللي كنسميوه تي. داكوغ. دونك اون باس دوزيام اكس سي لا بيريوديسيتي. دونك طرقوا مزيان شنو كنقصدوا بهاد لا بيريوديسيتي. داكوغ. دونك انا في هاد لا بيريوديسيتي عندي جوج ديال الحوايج. دونك كيما قلنا دونك ملي كنهضر على لا بيريوديسيتي دونك كنهضر على جوج الحوايج. دونك لا بيريوديسيتي سباسيال اي لا بيريوديسيتي temporelle. دونك شنو هي هاد لا بيريوديسيتي سباسيال؟ داكوغ. ولا كنسميها لا longueur d'onde. دونك كنرمز ليها بلاندا. دونك شنو هي هاد لا longueur d'onde؟ دونك par définition c'est la distance entre deux crêtes ou bien sommet. بمعنى دونك ملي مثلا نعتبر واحد لوند على هاد الشكل هذا. داكوغ. onde créée dans une corde par exemple. D'accord. Donc si je prends par exemple et خديت هاد البوان هادي وهاد البوان هادي. داكوغ. دونك هادو كيتسموا دو كري ولا دو سومي قمة. داكوغ. ولا هاد البوان هادي باغ اكزومبل دونك مثلا هاد البوان هادي وهاد البوان هادي سو سون دي سومي. داكوغ. دونك شنو قالك لاندا؟ سي لا ديستانس اونتر دو كريت. دونك بمعنى لاندا غتكون هي هاد المسافة هادي مزيان. داكوغ. دونك سي لاندا. داكوغ. وحتى هاد المسافة هادي
c'est lambda. D'accord? Ça fait? مزيان. Donc هنا normalement غيكون عطيني استطالة بدلالة x. d'accord donc ديما نحدي مزيان. donc هنا راه عندي x يعني لو ديبلاسمون مزيان. donc عندي واحد autre définition على هاد la longueur d'onde. donc شنو هو؟ donc la deuxième définition قالك c'est la distance entre deux points qui vibrent en phase. donc شنو كنقولوا شكون نقصدوا بهاد en phase ولا كنقول عندهم le même état vibratoire. donc même état vibratoire. مزيان. donc شكون نقصد بهاد le même état vibratoire parce que comme si je prends par exemple هاد البوان هادي وهاد البوان هادي. d'accord مثلا هاد البوان هادي وهاد البوان هادي. donc شنو كنلاحظ ملي كدوز واحد لوند فيهم شنو تيوقع؟ donc بجوج بيهم تيطلعوا الفوق ياك بجوج بيهم تيطلعوا الفوق. باغ كونطخ الا خديت هاد البوان هادي وهاد البوان هادي مثلا هاد البوان اللي عندي هنا وهاد البوان اللي عندي هنا. donc هاد البوان يسو ديبلاس فيغ لو وهاد البوان يسو ديبلاس فيغ لو با يعني كيكونوا متعاكسين. d'accord دونك تنقولوا ما عندهمش لو ميم ايتا فيبراتور ما عندهمش نفس الحاله الاهتزازيه. دونك باغ كونطخ الا خديت هاد البوان هادي وهاد البوان هادي d'accord دونك او كور ملي كدوز فيهم واحد لوند دونك سكو جو رمارك كنلاحظ بلي هاد لي دو بوان تيطلعوا الفوق. d'accord donc فهاد لوكاس نقول هاد لي بوان سون اون فاز. d'accord par contre هاد البوان هادي وهاد البوان هادي sont en opposition de phase يعني متعاكسين. d'accord donc la définition شنو قال لك؟ la distance entre deux points qui vibrent en phase. donc فين هما les points qui vibrent en phase؟ donc مثلا خديت هاد البوان هادي وهاد البوان هادي ce sont des points qui vibrent en phase. d'accord donc la distance بيناتهم هي لامدا. d'accord مثلا خديت هاد البوان هادي وهاد البوان هادي donc هاد البوان هادي وهاد البوان هادي حتى هما vibrent en phase. donc c'est la distance lambda. la même chose هاد البوان هادي وهاد البوان هادي vibrent en phase. d'accord donc voilà donc هذه غتكون lambda aussi. d'accord مزيان. donc lambda puisqu'il s'agit d'une distance donc l'unité ديالها c'est le mètre. مزيان. donc هذا tout ce qui concerne la périodicité spatiale. d'accord donc ملي نقول périodicité spatiale يعني شكون اللي كيتعاود ليا هنا؟ كتعاود une distance. donc une distance qui se répète avec le temps bien sûr. donc هاد la distance هادي كنسميها lambda ولا la longueur d'onde. donc pour la périodicité temporelle donc شنو كنقصد بلا périodicité temporelle؟ هو ديك البيريود الدور. donc البيريود كتعرفوا شنو هو اللي كنرمز ليه بالتي تي. donc البيريود هو سي ان طون. donc شنو هاد البيريود؟ donc عرفوا الديفينيسيون ديالو قالك سي لا durée nécessaire pour parcourir une distance égale à la longueur d'onde. شنو قال لك؟ هاد البيريود قال لك هي المده الزمنيه داكوغ باش هاد لوند تقطع ليا واحد المسافه اللي كتساوي لا لونغور دوند. داكوغ دونك دابا si الا حطيت عليكم كيسيون par exemple quelle est la relation entre la longueur d'onde et la période. donc شنو هي العلاقه بيناتهم؟ donc الديفينيسيون راه كيجاوب le temps la période c'est la durée nécessaire هي المده الزمنيه باش نقطع واحد المسافه. بمعنى هاد لاندا كيقابلها لو طون كيقابلها البيريود. لاندا شنو هي؟ لاندا هي المسافه فاش نقطع المده الزمنيه ديال الطون. هنا كنرجع ليكسبرسيون ديال لا فيتاس ديالي. دونك لا فيتاس شنو هي؟ دونك سي تي سور دلتا تي سي لا ديستانس parcourue dans un intervalle de temps. donc انا لاندا ديالي دونك لا ديستانس غتكون هي لاندا. داكوغ و تي ريبريزونت لو طون. داكوغ دونك العلاقه ما بين لاندا
و T هي هذه. D'accord. V bien sûr c'est la vitesse de propagation. D'accord. Donc نقدر نديرها en fonction ديال الفريكونس. دونك كنعرف شنو انا كنعرف بلي البيريود ايكال 1 sur الفريكونس. D'accord. Donc هذه relation كنعرفها. donc بمعنى V égale lambda fois N. العلاقة الثانية. D'accord. Donc V égale à lambda fois N. Lambda représente la longueur d'onde. Donc lambda en mètres. Ou bien sûr N c'est fréquence. شنو الوحدة ديالو؟ Le Hertz. D'accord. Très bien. Donc هادشي tout ce qui concerne la périodicité spatiale. Donc عرفنا شنو كنقصدو بلا périodicité spatiale، شنو كتعني، كيفاش كنحسبوها، وعرفنا كيفاش كنحسبو لا période. Le période bien sûr. D'accord. Donc كيفاش كنجبد هاد البيريود؟ مثلا الا عطاني واحد لو شيما، دونك انا نجبدو ابارتير ديال مثلا يعطيني واحد لو شيما مثلا في لوسيلوسكوب. دونك في لوسيلوسكوب شنو كيكون عندي؟ كيكون عندي واحد لاكس دو طون، دونك ديما وهنا كيكون عندي باغ اكزومبل لومبليتود اكسيتيرا، مثلا لومبليتود ايكغيك. داكوغ. وعندي واحد لو سينيال، دونك كنولي نسميه سينيال ونبقى سميتو لوند. داكوغ. دونك البيريود كيفاش نجبد البيريود هنا؟ دونك هي هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، دونك هادي هو لا بيريود. هنا جو في اتونسيون لحقاش عندي لو طون هنا، دونك كاين اللي كيجي كيدير لي هنا هادي هي لاندا، ماشي لاندا هادي، فوقاش كتكون عندي لاندا ملي كيكون عاطيك اون فونكسيون ديال ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. داكوغ. هنا راه عندي لو طون. داكوغ. دونك الاغلاط اللي تيديروا اغلبيه كيشوف هنا لو طون ولا ما كيشوفش هاد لو طون هنا، كيجي كيقول لك هذه هي لاندا، كيحسب لا ديستونس. هذا نو ساجي با دون ديستونس، il s'agit d'un temps. Très bien. دونك باغ اكزومبل هنا عندي واحد ليكزومبل هنا، مثلا عطاني واحد هاد لو شيما هادي، دونك هاد لو شيما هادي شنو غنجبد منها؟ واش لاندا ولا غنجبد منها بيريود؟ دونك اوتوماتيكمون شنو كنلاحظ هنا بلي عندي تسجيل فيه لي سنتيمتر، دونك سي ساجي دين ديستونس. دونك بيسك ساجي دين ديستونس، دونك شنو غندير؟ انا نجبد لاندا. دونك شحال عندي لاندا هنا؟ دونك قلنا سي لا ديستونس اونتر دو سومي، مثلا ناخد هاد البوان هادي وهاد البوان هادي، دونك هادي من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا هي لاندا. شحال عندي من كارو هنا؟ 1 2 3 4 ديال لي كارو. دونك انا هنا عطاني واحد ليشال، قالك سيدي كل جوج كاروات كيمثلوا 8 سنتيمتر، بمعنى 4 ديال لي كاروات فيهم 16 سنتيمتر، دونك لاندا ايكال 16 سنتيمتر. داكوغ. دونك غتلقاو هاد لي تيب ديال لي زيكزيرسيس بزاف. دونك دابا عرفنا كيفاش نجبدو لاندا ولا لونغور دوند. داكوغ. دونك اون باس لواحد لابارتي اللي هي تري امبورطون حتى هي. دونك شنو هي ليطا vibratoire de deux points. ولا غيقول لك السؤال par exemple غيقول لك comparer le mouvement de deux points. مثلا دو بوان غنسميوهم M1 M2. دونك ملي تيقول comparer le mouvement de deux points M1 et M2، دونك سافي شنو كيقصد؟ سوا غنقول له واش سوا اون فاز سوا اون اوبوزيسيون دو فاز. باغ اكزومبل جو دون ان اكزومبل، مثلا عطيتكم واحد ليكزومبل مثلا ديال ان نون بحال سو لا فورم سويفونت. داكوغ. جو برون دي بوين باغ اكزومبل مثلا M1 M2 M3، نختار النقطة مثلا هي M4 ونختار النقطة M5 وناخد هادي M6. مزيان. دونك مثلا طلبوا منا هنا في هاد لوكا نقارنو لو موفمون ديال M1 و M2، بمعنى واش راهم اون فاز ولا اون اوبوزيسيون دو فاز. بمعنى شنو؟ دونك واش تيطلعوا بجوج بهم الفوق، واش عندهم نفس لو موفمون، يعني اون فوا كتوصل للموند واش تيطلعوا بجوج بهم الفوق،
ولا يكونوا مختلفين من وحده الفوق وحده لتحت. دونك الا كانوا بجوج بهم تيطلعوا الفوق تنقولوا سون اون فاز، كانوا متعاكسين دونك تنقولوا اون اوبوزيسيون دو فاز. دونك كاين الشكل هنا راه باين لي انا باين لي بلي ام 1 و ام 2 ام 3 سون اون فاز. دونك باغ كونطخ الا خديت ام 1 و ام 4 دونك ام 1 و ام 4 سون اون اوبوزيسيون دو فاز، يعني وحده راه طالعه الفوق وحده هابطه لتحت. دونك انا عندي واحد لا ميثود انا باش كنعرف واش سون اون فاز ولا اون اوبوزيسيون دو فاز. دونك شنو كندير؟ كنعتبر بلي دي لا ديستونس بيناتهم. مثلا غنهضر على ام 1 ام 2 دونك ام 1 ام 2 ديستونس بيناتهم. دونك الا كانت هذيك لا ديستونس ايكال ك فوا لامدا، يعني ان ملتيبل دو لامدا، يعني ك مضروبه في لامدا avec k appartient à n. d'accord. شنو تنقول لي دو بوين en face. d'accord. مثلا غناخد البوان ام واحد وناخد البوان ام جوج. دونك باغ اكزومبل البوان ام 1 والبوان ام 2. دونك شنو هي لا ديستونس بيناتهم؟ دونك هي هاد المسافه هادي ياك. دونك هاد المسافه هادي شحال كتساوي اون فونكسيون دو لاندا؟ دونك المسافه هادي راه هي براسها لاندا. دونك المسافه ام واحد ام جوج هي لاندا داكوغ، ولا واحد مضروبه في لاندا. داكوغ. دونك هاد الكتاب دي كتكتب عليا شكل واحد العدد مضروب في لاندا. دونك الا كتكتب عليا على هاد الشكل دونك تنقول بلي لي دو بوين اون فاز. دونك كا ديالي هنا كا ايكال واحد. دونك شنو كنقول؟ ام 1 ام 2 ام 1 et M2 sont en face. Donc la même chose, j'ai خدينا le point M1 M3. مثلا خدينا point M1 M3. donc شنو غنلقى؟ donc المسافة M1 M3 هي المسافة M1 M2 زائد هاد المسافة هادي. donc المسافة من هنا لاندا والمسافة من هنا حتى هنا سي لاندا. donc المسافة M1 M3 هي جوج مضروبة في لاندا. Donc la même chose, donc la distance M1, M3, donc c'est écrit sous la forme d'un nombre multiplié par lambda, d'accord? Donc K fait le cas, chaque ici, donc K égale à 2. Donc la même chose, donc M1 et M3 sont en face, d'accord? Mais donc d'abord, il y a que nos deux points vibrent en opposition de face. Donc hadif le cas d'IL en face. Donc hadif le cas d'IL en face. Donc il a qu'un ou deux points vibrent en opposition de face. Donc la distance بيناتهم تكون كتكتب على هذا الشكل. donc 2k plus 1 fois lambda sur 2. donc شنو تنقول بلي les deux points sont en opposition de phase، يعني متعاكسين في الظهر. d'accord. donc par exemple il خدينا le point M1 و M4. donc il حسبنا المسافة M1 M4. donc شحال هي؟ donc من هنا هي المسافة من هنا من هاد البوان هذا حتى لهاد البوان هذا. donc هذه هي M1 M4. donc شنو هي المسافة بدالة لامدا؟ donc عندي من هنا حتى لهنا هي لامدا فيها 4 الكاروات. دونك من هنا لهنا فيها غير 2 كاروات، بمعنى هو النص ديال لامدا. دونك بمعنى هي لامدا سور 2. داكوغ. نقدر نكتبها على هاد الشكل. دونك 2 في 0 بلس 1 فوا لامدا سور 2. داكوغ. 2 في 0 هي 0، 1 في لامدا سور 2 هي لامدا سور 2. داكوغ. دونك شنو درت انا؟ كتبت هاد ليكريتور هادي سو فورم ديال 2k بلس 1 فوا لامدا sur 2. donc الا كتكتب لي هاد الشكل شنو تنقول؟ بلي البوان M1 M4 sont en opposition de phase. d'accord. نفس الشيء مثلا الا خديت البوان M1 M5. donc البوان M1 M5 donc شحال كتكون كتساوي؟ donc هي donc من هنا حتى لهنا عندي لامدا، ومن هنا لهنا عندي النص ديال لامدا. دونك هي لامدا زائد لامدا سور 2. دونك هي 3 لامدا سور 2. d'accord. donc la même chose, point M1 et M5 sont en opposition de phase. مزيان، très bien.
دونك دابا كاينه واحد الطريقه ساهله بلا ما ندوزينا. دونك شنو غندير، كنشد لا ديستونس، مثلا كنشد لا ديستونس ما بين لي دو بوين كنقسمها على لاندا. دونك كنشد داك لا ديستونس دونك كنقسمها على لاندا، كيعطيني واحد لو نومبر كا باغ اكزومبل. الا كان داك الكا عدد صحيح طبيعي يعني كا ان نومبر اونتي ناتورال، donc ça veut dire quoi? Alors les points vibrent en phase. Donc par contre si des cas c'est un nombre décimal, ça veut dire fait le facile, fait la virgule, donc ça veut dire les deux points vibrent en opposition de phase, d'accord? Donc je peux dire quand je la distance c'est à la lambda. Il y a que tu sais les valeurs bien sûr, d'accord? Donc نكملوا. Donc cette question est très importante. Donc comment calculer le nombre de points qui vibrent en phase? Donc par exemple عندي واحد l'enregistrement ولا مثلا دونك على هذا الشكل هذا مثلا، ولا غنعتبر غير واحد لاكورد، داكوغ نعتبر غير الطول ديالها. مثلا واحد الكورد اللي الطول ديالها باغ اكزومبل اس ا، داكوغ كوردا الطول ديالها هو سميتو اس ا. دونك مثلا ناخدو الطول ديالها اللي ولا لونغور ديالها ايكال ا اس ا، داكوغ. دونك شنو عطاني غير الكورد الطول ديالها وقال لي ديتيرميني لو نومبر دو بوين كي فيبر اون فاز، داكوغ. ولا يقول لي حدد عدد ديال النقط، داكوغ، كي فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز، داكوغ. دونك انا كيسكو جو دوا فير، دونك كنعتبر واحد البوين ام هاد لاكورد، ولا ام représente l'ensemble du point qui vibre en phase، داكوغ. دونك غنحاول ندير واحد لونكادرومون. دونك الى اعتبرنا لا ديستونس اس ام، دونك اس ام راه محصوره ما بين شنو وشنو. دونك شنو قلنا، هاد البوين ام هي كاع لي بوين كي فيبر اون فاز. دونك الى كانت البوين ام كونفوندي افيك اس، دونك شحال غتكون لا ديستونس الى كانت ام في النقطه اس، دونك غتكون هي زيرو. وإلا كانت ام كونفوندي افيك ا، دونك شحال هي لا ديستونس؟ غتكون هي لا ديستونس ديالها هي ال. بحال اللي غنعتبر واحد المحور هنا مثلا واحد لاكس من زيرو باغ اكزومبل حتى 5، داكوغ. وعندي واحد اكس هنا، اكس متغير. دونك اكس سي ان فاريابل qui prend les points entre 0 et 5. Donc x il est compris entre quoi et quoi? Donc x il est compris entre 0 et 5. D'accord? Très bien. Donc المسافة SM هنا. Donc أدنى قيمة تقدر تاخدها هي 0 وأقصى قيمة تقدر تاخدها هي L. D'accord? Donc قلنا M représente l'ensemble des points qui vibrent en phase. مثلا نقولوها M c'est l'ensemble des points qui vibrent en phase avec S. D'accord? Donc on revient à la définition d'hier. Donc il a les deux points vibrent en phase. Donc il y a la relation. Donc SL c'est un nombre multiplié par lambda. Donc SM égale à K fois lambda. D'accord? Donc on a où date SM K fois lambda. Donc je vais donc K fois lambda compris entre 0 et L. Donc هذه جيت عوض ça هنا. D'accord? Donc بمعنى إلا بغيت K donc K غيكون محصور ما بين كوا غيكون محصور ما بين 0 و L sur lambda. D'accord? Donc نعطيو ال و لامدا نعطيوهم دي فالور. دونك باغ اكزومبل غناخدو ال هي باغ اكزومبل 95 سنتيمتر وغناخدو لامدا هي 10 سنتيمتر. دونك بمعنى هادشي شنو كيعني ليا بلي كا راه كومبري اونتر 0 دونك ال قلنا هي 95 باردون على 10 95 على 10 دونك كا راه محصور ما بين شنو ما بين 0 و 9.5. دونك دابا غنسولكم دونك شنو هما لي نومبر كي كومبري entre 0 et 9.5 avec K c'est un entier naturel donc K appartient à n. اعداد صحيح طبيعي يعني ما تعطينيش لي نومبر اللي فيهم فاصله. دونك شنو هما الاعداد اللي ما فيهمش فاصله اللي محصورين ب 0 9.5. دونك نبداو. دونك K شنو هي اول قيمه؟ دونك تكون هي
دونك هنا الزيرو راه ما داخلش هادي كتكون داخله دونك ال راه داخل داكوغ دونك غتكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 واش كاينه 9 كاينه 9 10 دونك 10 ما غتدخلش علاش لحقاش ما خصنيش ندوز 9.5 داكوغ ودوك نحبس حتى 9 donc K représente quoi représente le nombre de points qui vibrent en phase donc شحال ما عندي point عندي 9 ديال لي points donc 9 donc il y a 9 points qui vibrent en phase très bien d'accord donc سهله donc شنو حدنا donc il suffit نحدد هاد الكا هذا qui représente le nombre de points qui vibrent en phase donc ces questions par exemple قال لي déterminer l'ensemble du point qui vibre en opposition de phase donc نستعمل même démarche donc il suffit نعاود هاد SM ما نعاودهاش بكا فوا لندا mais غنعاودها 2k plus 1 multiplié par lambda sur 2 d'accord donc même démarche même encadrement donc finalement je trouve K مزيان très bien donc on passe à la partie de la leçon ديالنا هي le phénomène de diffraction donc شنو هذا le phénomène de diffraction ولا ظاهرة الحيود donc نقولها لكم سهلة donc c'est la modification de la forme de l'onde par exemple يعني كتكون عندي واحد l'onde في واحد la nature ملي تيوقع عليها لا ديفراكسيون دونك شنو تيوقع كتشونجا داك لا فورم ديالها داكوغ كتشونجا لا فورم ديالها باغ اكزومبل دونك فوقاش كيكون عندي لا ديفراكسيون لوسك ملي كنصيفط واحد لوند انسيدونت دونك ملي كنصيفط واحد لوند انسيدونت مثلا تكون عندها مثلا كنهضر على اوند كريي في واحد لا سيرفاس دولو دونك اوند كريي فار لا سيرفاس دولو دونك شنو كتكون مثلا تكون لا فورم ريكسيلين ديالها داكوغ دونك شنو كنجيو كندير كنجيب واحد لافونت فونت دونك كما سميتوه في الكور ديالكم داكوغ دونك هاد الفونت هذا عنده واحد لوفيرتور العرض ديالو غنسميه هو ا دونك الا هو العرض ديال هاد لوفيرتور داكوغ دونك من بعد شنو كنلاحظ بلي هاد لوند هادي تبدلات لا فورم ديالها ما بقاتش ريكسيين غتولي سيركولير d'accord donc شنو تنقولوا بلي لوند change sa forme d'accord donc bien sûr la forme اللي كتبدل في هاد لوكا c'est pas la longueur d'onde donc la longueur d'onde اللي كتعندي هنا par exemple راه هي اللي غتكون عندي هنا donc rien n'a changé pour la longueur d'onde d'accord donc هاد لوند هادي كتسمى لوند incidente ولا لوند défragmée donc لوند incidente وهذه كنسميها لوند ديفراكتي d'accord مزيان très bien donc انا عندي واحد لا كونديسيون باش توقع لي هاد الفينومين دي ديفراكسيون دونك الكونديسيون سي دونك شنو خص ا تحقق ولا لامدا دونك خص ا تكون انفيريور ايغال ا لامدا دونك هذا هو لا كونديسيون دو diffraction la condition donc par exemple il a كتعندي a supérieur à lambda donc ما توقعليش هاد الفينومين ديفراكسيون غنلاحظ شنو كيما جات الموجه كيما غتخرج donc rien n'a changé donc la même chose donc si a est inférieur donc باش توقع لي la diffraction donc هذا c'est très important الشرط هذا قد يسولي عليه parfois donc il faut que a هو هاد la distance هادي ديال الفونت inférieur ou égal à la longueur d'onde. Très bien. Donc un jeu à partir de la leçon, c'est le milieu dispersif. Donc c'est quoi un milieu dispersif? Donc un milieu dispersif, c'est la vitesse de l'onde dans le milieu dépend de la fréquence de la source. بمعنى شنو؟ بمعنى قال لك أن la vitesse change. Donc la vitesse السرعة كتبدل. C'est je change de fréquence.
دونك الفريكونس شكون اللي كيتحكم فيها؟ دونك انا اللي كنتحكم في الفريكونس. دونك مثلا دابا هنا الا خدينا واحد لونط كريي في واحد لا سيرفاس دو لون، دونك كيما كتلاحظوا هاد لي زانو مثلا برومييرمون خدمت ب 20 هرتز. دونك سي جو شونج الفريكونس مثلا خدمت ب 25 هرتز، شنو كنلاحظ؟ كتلاحظ بلي هاد لي زانو كيمشيو بلو فيت et ainsi de suite. Donc lorsque je change de fréquence, donc qu'est-ce que je remarque? Quand les anneaux qui me plus vite اكثر من الحاله اللي قبل. بمعنى ملي نقول هاد لي زانو كيمشيو بلي فيت سافي دير لا فيتاس كتزاد، يعني اون فوا كنشونجي لا فريكونس لا فيتاس كتشونج. داكوغ. في هاد لوكا كنتسمى لو ميليو اي ديسبيرسيف. دونك لو سي ان ميليو ديسبيرسيف. دونك باغ كونطخ الا خدينا لير، دونك لير نو ساجي با دان ميليو ديسبيرسيف. علاش؟ لحقاش ميم جو شونج فréquence دونك rien n'a changé pour les vitesses. داكوغ. دونك اون فوا تنهضر انا دونك راه كتسمعو هضرتي تقريبا في دقه وحده، ماشي واحد كيسمع الهضره وكتعطل واحد والاخر بعد شويه عاد كيسمع. دونك كيسمعو دقه وحده. داكوغ. دونك لا فيتاس سي كونستانت. Donc même je change de fréquence, la vitesse reste constante. Donc fait le cas je تنقول le milieu n'est pas dispersé ou l'air n'est pas dispersé. Donc هادشي tout ce qui concerne هاد la leçon هذا. donc هضرنا على النقاط الأساسية اللي خصكم تعرفوهم. donc j'espère que la leçon تكون مفهومة et merci.